ايه يا ابو مساعد، وعلي سالفتنا داتشي دم داتشي. اي والله يا ابو مساعد. طيب هو شلون كان اقتصادنا انه بجتنا هاي كورونا ما مدري بنو ما لا طيب الواد قلت له الجوع زين، هذا العايش على الشتوته العايش على البسطيه شلون بيهم؟ ليش تبهدلت الوادم؟ طيب ودعت الشاي لكل شماكم، لكن هاي خطه سياسيه اقتصاديه، لان شنو هي؟ اكو دول بيناتهم تنافس. ها كانت الغمه ما تعرفون هاي السوالف كلها. ها كان مريتك 24 ساعه قاعده على الراديو. والله اني طلعت مو شغلي يا ابو مساعد. كان شلون؟ طيب شلون كنت تطلعها هاي انا صايره ما اشوف ابو مساعد. شنو السالفه؟ ايه طلع. والله سمع بها. تسمع الكلام اسمع مثلك الفاهي. الأفاضل نود أن نطرح عليكم هذا الخبر العاجل. سرقة 752 طنا من سال النجف، وأكدت السلطات أن المجني عليه كان يا طيور الطائرة بوق بهلي. بقنا وروح ابوه. خايب قوموا لنا مزيهر، قوموا لنا خلينا نروح بيت ابو حميدان، هذول عندهم جواز البكه طلع يعرفون حرام. قوم خايف ايش بيك؟ شو صح؟ خايب اذا قوم لنا بالطريق افهمك. قوم لنا انا ماشي سمعين انت شغال مزرفه. لا ابو حميدان غير يطلع العظيم. يلا يلا معود. اخوي ايش بيكم؟ بعد اخوك ما طلع لنا واحد نطيرك نشيله على الحنطه؟ بعد اخوك شو حنطه؟ شاته ما تدري جانا طير ما ادري منين ما مين باقي الحنطه. يا اخي ابو طيب شيل له غرام. هسه اجيب ليش طير. خويا راحت حنطاتنا شلون بي اقول ليش ما تعرفين يا باقي الحنطات بروح ابوك. خايف ايش بيك مساعد تخبطت تحكي من الطير؟ يا خايب هو هذا الطير ما كفى يبوق بنفطاتنا، لحقنا على الحنطه.